يا هلا بالحبيبات، يلا نسوي صوص جبن يرهم لل finger، للمعكرونة، للهمبرجر، وحتى ينفع كتغميسة ويا الشيبس. يلا نبلش. عندي زبد حمست بيه خاشوقة طحين وضفت كوبين حليب، يعني دا أسوي خلطة بشاميل، تقدرون تستخدمون خلطة البشاميل الجاهزة. عندي هذا الجبن صار له 3-4 أسابيع بالثلاجة، حبيت أخلص من عنده وضفت هذا، وبعدين ضفت هذا الجبن، يعني بين قوسين شعندكم جبن بالثلاجة ضيفوه. وضفت ملح وضفت نكهة جبن وبي لون شوية، بس اللون ما عجبني كلش فضفت له كركم حتى يعطيني هذا اللون مال المطاعم الأصفر. آخر شي ضفت جبن موزاريلا حتى ينطي هاي المطة مال الجبن. الطعم كلش طيب وتقدرون تستخدمونه بهواي أشياء وبهواي استخدامات، وحتى نقدر نضمه تقريبا أسبوع يبقى بالثلاجة ما عليه شي، مجرد ما نحميه يرجع كل شي ما بيه. وهنا آخر شي لمسات أخيرة ضفت أيضا نكهة جبن وبس والله.